قاعد ام ما عرفتوش هو عدد عقدي بيان سور هو كيساوي فين هو ليكسبونسيال اي تيتا، يعني كوس تيتا زائد اي سينيس تيتا، ولكن غنزيد عليا الحساب. متفقين؟ غنزيد بزاف ديال الحساب. متفقين ولا لا؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. ولكن الا حسبت بيان سور هذيك الطريقه غتحسب معيار، يعني باش كيكون عندي زد كتكتب على شكل اكس زائد اي ايكغيك، دونك المعيار ديال زد يعني كندير هذا الرمز كيساوي جذر مربع اكس اس 2 زائد ايكغيك اس 2. متفقين؟ اوكي. والعمده كيفاش غنحصل عليه؟ هنا غنبحث. اوكي بيان. دونك داكشي علاش خاصني نمشي بهداكشي اللي عطاوني. بيان منمشيش في واحد المتاهه اللي ما غاديش تخرجني. دونك الف ياك اثنان الف بيان. دونك زائد واحد زائد زائد اثنان زائد واحد زائد زائد اثنان شنو كتساوي ليا مباشرة؟ يعني هذا زائد هذا. دونك نعمل مثلا بواحد زائد اي غتبقى ليا بيان سور واحد زائد اي عامل لي ام زائد واحد مباشرة. اوكي يعني واحد زائد اي اولا اي زائد واحد بحال بحال نقدر ندير اي زائد واحد مضروب في ام زائد واحد مباشرة. متفقين؟ يعني غير حساب كتعمل بواحد زائد اي غتبقى لك هنا واحد وهنا تما ام. دونك بيان. دونك نبداو بليكسبونسيال، نحاولو كلشي نكتبو بدلالة الاكسبونسيال. دونك اي شنو هي اي؟ هي ليكسبونسيال اي بي على اثنان. متفقين ولا لا؟ واحد شنو هي؟ هي ليكسبونسيال اي صفر. متفقين؟ هادشي يعني اعتيادي صافي ماشي كاين لاش تبقاو نعاودو. علاش عندنا ليكسبونسيال اي بي على اثنان هي اي؟ حيت هي كوسينيس بي على اثنان زائد اي سينيس بي على اثنان. دونك غتبقى ليا اي. علاش ليكسبونسيال اي صفر هي واحد؟ يعني كوسينيس صفر زائد اي سينيس صفر. سينيس صفر كتساوي صفر. دونك غتبقى ليا واحد. كوسينيس صفر هي واحد. متفقين؟ هنا بيان سور هي ليكسبونسيال اي تيتا. متفقين؟ زائد ليكسبونسيال اي صفر. بيان. دونك عندي واحد الخاصيه نكتبها لكم هنا، ماشي فريمون خاصيه مي يعني واحد كيفاش نقول لكم واحد المتساويه. اوكي. دونك فاش كيقول لك بيان سور ليكسبونسيال اي اكس زائد ليكسبونسيال اي ايكغيك شنو كيساوي لي؟ هادي كيساوي 2 في كوسينيس. دونك غنعطيكم بيان سور منين جبناها حيت ساهله. اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2 مضروب في ليكسبونسيال اي مضروب في اكس زائد ايكغيك كل اس 2. كيفاش حصلنا عليها؟ بكل بساطه امور بسيطه لاحظوا معايا نبرهن لكم عليها هنايا. دونك بيان سور ننطلقوا من ليكسبونسيال اي اكس زائد ليكسبونسيال اي ايكغيك. دونك غنعمل بليكسبونسيال اي اكس زائد ايكغيك مقسوم على 2. متفقين؟ دونك هنا بيان سور ما عنديش ايكغيك على 2 وعندي ار اكس، يعني نقدر نضرب في ليكسبونسيال اي اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2. الا ضربتي هذا في هذا غتبقى لك هنا اكس على ايكغيك غتختزل مع ايكغيك وتبقى لك هي اكس زائد اكس يعني 2 اكس غتمشي مع 2 وتبقى لك اكس هي هذه. بيان هنا ما عنديش بيان سور اكس. دونك كيفاش غنجبد اكس؟ دونك سامبلومون هي زائد ليكسبونسيال اي ايكغيك ناقص اكس مقسومه على 2. متفقين؟ بيان. دونك كتساوي ليكسبونسيال اي اكس زائد ايكغيك مقسومه على 2 مضروب في هنا هذه غنقلبها. دونك كتعطيني يعني ليكسبونسيال اي اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2 زائد ليكسبونسيال ناقص اي في اكس ناقص ايكغيك اس 2 على 2 عفوا. دونك لاحظوا معايا هنا عندي نفس الزاويه اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2 اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2. دونك بيان سور هذه عندنا واحد الخاصيه اللي بيان سور فاش كيكون عندنا ليكسبونسيال هنا عندي موان. دونك كيبقاو لي جوج ديال البارتي ريال. البارتي ريال هي الكوسينيس ديال اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2 مباشره، يعني غتعطيني 2 كوسينيس سي بيان سور بسيط. علاش؟ حيت بيان سور الداله السينيس داله فرديه دونك كتختزل، ولكن الكوسينيس داله زوجيه دونك كتخلص من المو. متفقين؟ داكشي علاش عطاني جوج كوسينيس اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2 مضروبه في هذا اكسبونسيال اي اكس زائد ايكغيك مقسوم على 2. انا ما عرفتش هاد القاعده ما حافظهاش. دونك انا ما غنستعملش هاد القاعده مباشره مي غنستعمل المبرهنه ديالها في هادشي. متفقين؟ بيان باش تكون واضح باش ماشي تبدا تقول لي لا خصني نحفظها. نو ما تحفظهاش، عرف لي الميثود كيفاش جبت. متفقين؟ دونك نستعملوا هادشي. دونك غنعمل بي على 2 زائد صفر الكل على 2، يعني غنعاود بالاكسبونسيال اي بي على 4. متفقين؟ دونك شنو غادي يبقى لي هنا؟
دونك غادي تبقى لي بيان سور بس هنا نحصل على بي بيان سور فاش نضرب هنا بيان سور غتعطيني اكسبونسيال اي في واحد اولا بي على 2 بلاتي وي بي على 4 بي على 4 نورمالمون بلاتي دخلت حيت بغيت يعني نستعمل هاديك الشي مباشرة. دونك كنعمل بحيث انا بيان سور تعطيني اكسبونسيال بي على 4 هنا غنعمل ليكسبونسيال بي على 4 يعني غندير هو نورمالمون غنضرب في 2 تو سامبلومون يعني 2 اي وي نو تضرب في 2 اي دونك وي غتختزل دونك نستعملو القاعده ديالنا مباشره حيت بيان سور الا جينا بغينا نستعملوها غنقدو ندوخ. اوكي دونك لاحظوا معايا غندير بي على 2 زائد 0 مقسوم على 2 دونك يعني غتبقى لي بي على 4 وهنا غندير بيان سور اكس ناقص ايكغيك مقسوم على 2 اكس في الحاله هو بي على 2 و ايكغيك هو الصفر يعني بي على 2 ناقص صفر المقسوم على 2 يعني هي بي على 2 مقسوم على 2 يعني بي على 4 متفقين ونو حيت فريمون الا نشرت شنو غادي يوقع وي مشيت غلط حيت كنضرب انا في الاس نو كنجمع خصني نجمع يعني هذه زائده لي وي ما كنجمع مشيت غلط عفوا. دونك هنا زائد هنا بيان سور ليكسبونسيال بيان سور بس فاش غنضرب اي بي على 4 باش تعطيني بيان سور هنا زيرو يعني غتعطيني بيان سور هي بي على ناقص اي بي على 4 متفقين باش بيان سور تختزل ليا بي على 4 مع ناقص بي على 4 متفقين مضروب في هنا نفس الطريقه غنختزل نعمل المره بليكسبونسيال اي تيتا على 2 مضروب في هنا بيان سور ما عنديش بيان سور دونك غنكسبونسيال اي تيتا على 2 زائد ليكسبونسيال ناقص تيتا على 2 متفقين. الا نصرنا هادشي غنحصلوا على هادشي متفقين. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان هادي باينه حيت بيان سور عندنا نفس الزاويه كذلك نفس الزاويه دونك بيان سور هادي هي 2 كوسينيس بي على 4 بيان سور في ليكسبونسيال اي بي على 4 في هنا بيان سور اللي شحال كتساوي هي بيان سور 2 كوسينيس تيتا على 2 متفقين هادشي بيان سور بسيط في ليكسبونسيال اي تيتا على 2 بيان دونك يساوي بيان سور هادي شنو كتساوي جذر مربع 2 على 2 دونك غتختزل لي مع 2 وغنضرب في 2 تو سامبلومون غتبقى لي 2 جذر مربع 2 في كوسينيس تيتا على 2 في كوا في ليكسبونسيال اي نعمل ب اولا نوحد المقام ب 4 بيان سور غتبقى لي بي زائد 2 تيتا مقسومه على 2 بيان دونك شي كاين بيضرب في بيان سور. دونك لاحظوا معايا مزيان دونك واش حصلت على المعيار والعمده نعم دونك حصلت عليهم علاش حتى هي الكتابه الاسيه ولا الكتابه بيان سور المثلثي في نفس الوقت حيت الكتابه الاسيه والكتابه المثلثيه مرتبطه ببعضياتهم. اوكي بيان سور هذه راه هي تو سامبلومون كتكتب على شكل بيان سور الزاويه بيان سور وهنا هذا هو المعيار متفقين. بيان دونك هادشي كيعطينا بيان سور اذا مباشره المعيار ديال زد 1 زائد زد 2 مباشرة كيساوي هادشي اللي مضروب في ليكسبونسيال يعني 2 جذر مربع 2 في كوسينيس تيتا على 2 بيان دونك غنعطيكم واحد الخطأ اللي خصكم تأكدوا منه دائما والعمدة بيان سور لارغيمون دو زد 1 زائد زد 2 اوكي العمدة شنو كيساوي ليه هو بي زائد 2 تيتا مقسوم على 2 وغنديرو الموافقة بترديد 2 بي بيان دونك واش هادشي موجب؟ نعم حيت المعيار دائما خصو يكون موجب دونك هادشي موجب لأن تيتا عطاو لك محصورة ما بين صفر و بي اطونسيون حيت هاداك الشرط معطاوش غير هكا ومنه فإن يعني ترد البال المعيار دائما موجب إلا كان شي سالب خطأ المعيار خطأ اوكي بيان ومنه فإن بيان سور هنا غنقسم على 2 حيت عندي تيتا على 2 يعني تيتا على 2 محصورة ما بين بي على 2 وصفر
متفقين؟ صفر على 2 هي صفر. دونك هادشي كيعطينا بيان سور كوسينيس صفر. هنا بيان سور غتعطيني بيان سور كوسينيس تيتا على 2. بيان سور الكوسينيس في صفر بي على 2 دالة تناقصية، يعني كتقلب. اوكي دونك بي على 2 غتولي هنا، متفقين؟ حيت بيان سور دالة تناقصية. هنا بيان سور غتولي كوسينيس صفر، متفقين؟ تناقصية، حيت بيان سور كوسينيس كومسا. بيان سور هنايا كتكون كومسا، يعني هنا بي على 2 هنا صفر، دونك يعني كتكون تناقصية في هذا المجال. دونك يعني كتعطيني بيان سور كوسينيس تيتا على 2 بيان سور محصورة ما بين صفر، كوسينيس بي على 2 هو صفر و واحد، متفقين؟ بيان دونك يعني موجبة قطعا. بيان وبالتالي فإن بيان سور المعيار هو هذا والعمدة هو هذا بتردد بيان سور 2 بي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا. دونك معرفتش نكتب لكم في شي بلاصة، دونك غنمسح هذه بالاحمر. اوكي ونحاول نكتب لكم هذه باش نمسح هنا ونكملوا السؤال باء. اوكي